حسن. نعم. قوم صور. يا معود عقب بس شوي. خل اكتب هذا منور. يا معود قوم صور. ايه بس دقائق مو هذا لازم تدري. اذا ما اكتب له منور ما يكتب. حسن انا اعرف دواك شنو هو كل الزين. شنو دواي والله؟ وين التصوير؟ قوم يلا. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم بحلقه جديده من برنامج افتح يا سمسم. مثل ما تدرون انه هذا البرنامج برعايه مكتب جرافيكا. اليوم الشغله اللي حسوي لها انبوكسنج شويه غريبه بنفس الوقت هي حلوه. هاي الشغله انت ممكن توديها هديه، احلى هديه ممكن تروح لامك او لزوجتك، لان هاي الشغله كلش راح تفيدها وراح تريحها. اليوم راح نسوي انبوكسنج الفشي بكل بيت ضروري ومهم. اليوم راح اسوي انبوكسنج لهذا الروبوت اللي ينظف القاع. روبوت وينظف القاع. عيني راح نبدي نحكي عن الروبوت اللي ينظف القاع. هذا الروبوت تشوفوا يعني قبل كل شيء العلبه حتكون بهالشكل. فراح اسولف لكم عن هاي الصور اللي موجوده هنا. هاي بها سنسر من الامام بحيث انه تقدر تستكشف الاشياء اللي موجوده حولها. هنا أنا مكتوب تو سايد براش يعني تنظف باتجاهين مو اتجاه واحد. هنا أنا الترا سليم يعني هي كلش رفيعه وممكن تدخل جو الاشياء مثلا الكنتور او التخت مثل ما احنا نقول. وهذا بيه ريموت كنترول. ريموت كنترول تقدر تتحكم بيها تدزها للزوايا اللي تعجبك او هيك شيء. فراح ابدي افتح العلبه. طبعا بالمناسبه اكو شغله خاف انساها. هذه من انا هاي باتري يعني مو باتريات لا باتري وممكن ينشحن. هاي شكل الريش مالتها اللي تنظف. هاي الشاحنه مالتها وهذا الفلتر مالت التنظيف. ومن هنا عندنا الالوان اللي ممكن تجي بيها. الوان لطيفه يعني وموجوده بكل بيت. ممكن تتنسق ويا ارضيه الغرفه، ممكن تتنسق ويا هوايه امور. بعد كل واحد وذوقه وكل الالوان موجوده يعني. سواء نخليها هنا نبدي نفتح مثل اي شخص عراقي من يفتح اي جهاز اول شيء هذا الشيء له كاميرا، لان ما نحتاجه احنا نفتهم اكثر من عندهم. شنو حاطين لنا معلومات وهذه شويه وزنه ثقيل. هسه نرجع لك خلينا نحكي عن هاي. هذا الريموت كنترول اتجاهات طفيه تقدر همينه بالريموت ولا تركض وراها يعني. هذه الريش هي اثنين كل وحده وعندك اثنين اضافيه يعني بهالحاله. فهسه هاي نخليها على هنا على مود نشدها. وهذا الشاحن مالتها يشبه شاحن اللابتوب بس اعتقد انه لازم على الشاحن مالته يعني. اوكي هسه نبدي نفتح الجهاز. واو. هذه من هنا ورا ما تنظف راح يكون التراب او الاوساخ اللي موجوده هنا. نقدر نفتحها بهالطريقه وننظفها ونرجع نشكلها مره اخرى. زين نقلبها. اول شيء نسوي انه نخلي الريش مالتها. فهذه هنا تقعد مو صعبه سهله. بيها 3 تايرات حلو. طبعا الحلو بها هذه انه هي كل شيء الكتروني وعبالك روبوت وذكيه يعني. هسه اكو التجربه راح نجربها انا وياكم نسويها هنا. انه انت لنفرض عندك درج، عندك حفره، عندك اي شيء ممكن يكون يصادفها ممكن توقع فليش حرامات. فهاي شغلتها هسه اني شوف هسه اني شايلها ما تشتغل. من اخليها بالقاع حركت مو ميز ليش ما وقعت. هي بهالطريقه عملها تفتر. اذا شافت حاجز باعوا هسه اني هنا اخلي حاجز قدامها ما تجي على الحاجز تروح بغير اتجاه. ونقدر بالريموت نوقفها واي شيء نقدر نسوي.
بعد شغله شوف بس شلتها انطفت. هنا مكان الشاحن مالتها. نقدر هاي اذا اي تلف صار بها او شيء نبدلها، عندنا 2 احتياط. هاي يعني تساعدها انه تتحرك بشكل دائري. شنو اكو بعد؟ اعتقد هذا هو. سعرها هذه ب $150 وموجوده عندنا، هي استيراد خاص لنا، فاذا حبيتوها او عجبكم تجربوها تقدرون تراسلونا على الايميل، هذا حتكون موجوده عندكم بالوصف مال الفيديو. راسلونا وين ما تكونون احنا راح نقدر ندز لكم اياها. اوكي زين، وين ما تكونون ندز لكم اياها وتدللون، وتدلل امنا وتدلل الزوجه، وهاي اهم شيء راحتكم، ويكون البيت نظيف وبشكل مريح. ايه خليني واقف هيك شوي ابتسم عادي. عندكم شيء؟ شنو يعني؟ مو تدرون انا هسه وصلت لفقرة سمسم، فقرة الهدية. هيك ابتسموا وياي حتى نبلش. وين الهدية سمسم؟ يلا اعطيني يا احباب. هاي الهدية. شكرا. يلا هم ندي نفتح بيها، وهم انا ما اشيل الوردة اخلعها منها. أنا منها بعد 10 حلقات سمسم يسوي له مجمع مال ورد. زين هسه نفتحها. اوكي شنو هذا؟ ماعون؟ شنو؟ غير تقولوا لي شنو حاطين بيها. هدية اليوم هي باور بانك. هذا الباور بانك السعة مالته 10000 ملي امبير. مثل ما تعرفون انتم ممكن تشحنون بالموبايل مالتكم او الجهاز الام بي 3 مالتكم، ايبود، اي شيء. والحلو هنا انه تقدر تشحن جهازين بنفس الوقت. فهذه شو اسمه راح اقربها اكثر على الكاميرا حتى تقدرون تشوفوها. زين هذه، وهاي الواير اللي تقدر تشحن به الباور بانك، وهو سريع الشحن يعني مو يطول على مود ينشحن، اعتقد بساعه او ساعتين يفول. فعلى مود تحصلون على هذه الهديه لازم تسووا لي لايك على الفيديو وشير وسووا لي سبسكرايب للقناه، واهم شيء تكتبوا لي الايميل مالتكم بالتعليقات على مود اقدر ندخلها بمسابقه. راح تشوفون شلون اختارنا الفائز مال الحلقه السابقه. بهاي الطريقه راح نختار الفائزين بكل حلقه. هسه وصلنا لمرحله تسليم الجائزه والهديه مالت الحلقه السابقه. فعلى مود تعرفون الطريقه اللي راح نختار بها الاسم، باوعوا هنا راح تصير قرعه بطريقه الكترونيه حديثه ابد، احنا ما نقدر نتدخل بيها او احنا نختار، لا هو اكو فد خوارزميه لانتقاء الشخصيه هو يعني. فشوفوا هنا عبد الله العوادي حبيبي، الف مبروك على حصولك للجائزه. راح ندز لك ايميل على الايميل مالتك على مود نتواصل وشلون تجينا على مود تاخذ الهديه وتعطينا رقم تليفونك وهاي التفاصيل، وان شاء الله الف مبروك. وتستاهل كل الخير، وهاي الهديه موجوده منتظرتك، فتواصل ويانا والف مبروك. وان شاء الله بالحلقات الجايه كل اللي ما فاز يفوز بالحلقه الجايه. فشكرا لكم وشكرا لدعمكم، وفي امان الله. احبكم. طبعا جتني مسجات من عندكم، لحظه. يا سيدي عوض. اي اوكي وش مدري لي ولا طفي زين. ناس محترفين. اي روح انطلق يلا. زين نرجع نقول، لا مو نرجع نقول شنو.